بعد أن تنتهي الحروب ويدفن الشهداء ويداوى المصابون وتزول آثار الدمار، بعد أن يعاد بناء البيوت والمدن وتختفي سحب الدخان وتصفو السماء ويحل السلام، تبقى الحكايات عما حدث في ذاكرة أصحابها وفي كتب التاريخ والصور الثابتة والمتحركة. ولكن ماذا لو ضعفت الذاكرة ومزقت أوراق التاريخ واحترقت الصور؟ في تلك الحالة يظل في الأذهان والوجدان الصوت، فهو الأكثر بقاءً. الأغاني التي تحفظ لا تنسى، والأغنية التي تحكي الحكاية تظل الألسنة ترددها لسنين وعقود وأحياناً لقرون. من هنا رسخت الأغاني قصصاً وحكايات كانت ستذهب في طي النسيان، لكنها بقيت. ليفا بالستينا أو تحيا فلسطين هي الأغنية التي صارت أيقونة عن معاناة غزة الأخيرة، أغنية يصل عمرها لنصف قرن، لكنها بعثت من جديد على مواقع التواصل الاجتماعي بعد أن صارت تغنى في المظاهرات الداعمة لفلسطين. ورغم صعوبة لغة الأغنية السويدية، إلا أن الجميع صار يغنيها بمنتهى السهولة. في عام 1967 هاجر الفنان الفلسطيني جورج توتاري إلى السويد، وهناك أسس فرقة الكوفية الغنائية. وفي عام 1973 كتب تحيا فلسطين ليحكي فيها عن بلاده، فهي بلاد القمح والليمون والزيتون، وهي بلاد الحجارة والنضال والشعب العنيد المصر على تحرير أرضه. وفي عام 2019 رددت الأغنية في مسيرة بعيد العمال في السويد، وهذا ما جعل البرلمان السويدي يناقش الأغنية باعتبارها معادية للسامية. ولكن وقتها دافع عنها الكثيرون من أصحاب الضمائر الحية باعتبار الأغنية رمزاً للاحتجاج والكفاح. مؤخراً وبعد الرؤية الكاملة لما يحدث في غزة أمام العالم أجمع، صارت تحيا فلسطين أو ليفا فلسطينا هي الأغنية الرسمية التي تصلح في كل الشوارع في كل الأرض، ليردد الجميع تحيا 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 فلسطين.